روسيا مش بس جميلة يعني ببني آدمينها. كمان الفندق طلع حاجة خرافة يعني بجد شيء جميل جميل. والريسبشن تحت يعني خرافي، بس للأسف لسه ما صورتوش عشان أنا جاي مرهق جدا. وهنا بقى الفيو اللي بتطل عليه الأوضة بتاعتي شيء بديع جدا جدا. بس يا رب أعرف الستارة بتتفتح منين. أيوه أيوه. آه. شوفوا الجمال بقى، يعني الإضاءة بس معاكسة، لكن المنظر بره شيء خرافي. طبعا أنا معرفش إيه الإبداع اللي هناك ده، بس إن شاء الله بالنهار نبقى نعرف بإذن الله، عشان الساعة 12 بالليل دلوقتي. وهنا النهر كمان، يعني بنطل على النهر اللي أنا مش عارف اسمه، وادي هي برضو الباخرة اللي أنا مش عارف اسمها. وهناك بقى المبنى الخرافي ده اللي أنا مش عارف هو إيه أساسا يعني. كويس، جميلة جميلة موسكو. وهنا بقى الايوارد، يعني بيحتفلوا بيا برضه، حاطين لي، مش هم اللي حاطين طبعا، يعني لما طلعتها من الشنطة حطيتها، الجايزة بتاعت أفشل مهندس في الشرق الأوسط لعام 2027. أني أما النهار طلع في موسكو، المبنى الجميل اللي كان منور بالليل فضل جميل برضه بالنهار، بس يعني الغيوم وعدم وجود الشمس مش مبينة جماله، ومش معروف هو ايه، لازلت مش عارف هو ايه بالظبط. والحمد لله بتمطر تلج اهيت، والنهر اللي قدامنا لو نشوف هناك اهو في كتل تلجية على المية، شيء مبشر جدا يعني. وانا عندي انفلونزا بنت حلال كده كويسة، ربنا يستر علينا بقى في المشوار ده. التحفة المعمارية ديت هي فندق الريديسون اللي في موسكو امام الدبليو تي سي او الورلد تريد سنتر، يعني على الضفة التانية من النهر قصاد الفندق بتاعي بالظبط، كراون بلازا. الإعجاز ده مجرد فندق، كنت متخيل إن هو قلعة أو قصر حكم أو أي حاجة، طلع مجرد فندق. مش بس كفاية نيويورك بتمطر تلج، كمان موسكو بتمطر تلج. ادي الاكسبو سنتر في موسكو اللي بحضر فيه الباور جن اكسبيشن اند كونفرنس. وادي ابراج جميله جدا حواليه، وبعدين بلف كده لقيت حاجه شبه برج مجدول اللي في طريق الملك فهد، فيبدو ان هنا في روسيا عرفوا ان مجدول بيتبني في الملك فهد، فجريوا بسرعه عملوا دوت، غشوا الفكره قبل ما مجدول اللي في الملك فهد يخلص. وهنا في حاجه تحفه معماريه هناك بعيده، هي دي بتطل على، او غرفتي في الفندق بتطل عليها بالظبط. طلعت كنت فاكرها قلعه او كنيسه او حاجه، طلع فندق اسمه ريديسون، بس فندق شكله رخيص جدا ومريح يعني. والدعوه بتاعتي وقعت في الميه وكفايه كده. ده الريسبشن بتاع الفندق بتاعي في موسكو، فندق كراون بلازا وورلد تريد سنتر. شيء جميل وبديع بصراحه، يعني من اعظم الفنادق اللي الواحد شافها في معظم الدول اللي سافرها. حاجة محترمة للغاية، وارخص بكتير من فنادق نيجيريا المعفنة المنتنة اللي غالية غلاء فاحش. شيء رائع وجميل جدا. في حاجة نصب تذكاري خشبي، هو مش عارفة ايه بصراحة. شيء جميل جدا بصراحة. اوكي، ده ريسبشن الفندق من فوق، زاوية مختلفة يعني، لازال جميل جدا. ولا زال التمثال الخشب ده مانيش عارفه، ساعة وفوقها اتنين بيتصارعوا همت، وفوق في ديك بيدن كوكو كوكو، وبعد كده تحت في نافورة وبني ادمين ياما قاعدين. وهناك بقى نايت كلابز بقى وخمارات بقى وكباريهات وحاجة اخر اندالة يعني.
بس المكان جميل حقيقي.